خواتاتي خوتي، بغيت نوريكم واحد الوصفه نشاركها معكم، مفيده وسهله بالنسبه للبرد ديال الصدر المهم ملي كيضربنا البرد كنشربوا الدواء بعض المرات ما تيقضيش فينا. ودابا بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال الزعتر والصفر ديال البيض. بيض الا كانت بلديه احسن، ما كانتش بلديه روميه ماشي مشكل، حنا نقضيو اللي كاين. المهم ها كما كتشوفوا معايا الزعتر ها هو نقيناه، غادي نديروه يسخن في المقله غير باش يتفرتت لينا. كان مشمش من الاحسن، حنا بغينا غير نصهدوه باش هذا يتفرتت لينا المهم هاد الوصفه جربتها وبغيت نشاركها معكم. احنا غير غنصهدوه شويه في بركه. واش كيدير انت غنخليوه المقيله ترجع عليه مع داك الصهد. وسمحوا لي اول فيديو غير بغيت نشارك معكم هاد الوصفه هذه مع خوتنا المسلمين. هانتوما دابا غنخليوه باش احنا كما قلت لكم الزعتر غادي نشتوه. حنا الزعتر كنديرو ليه نفرشوه مزيان. احنا حيدنا البيض ديال البيض بوحدو، خلينا غير الصفار ديال البيض. كما قلت لكم الا كانت بيضه بلديه مزيان، ما كانتش وكانت الضروره راه غادي نستعملوها هذه اصفر بيض. من الاحسن نغربلوه، غادي نغربلوه شويه باش كاين ما تيقدرش على بالنسبه للدراري الصغار ولا هذه شويه، مثلا الدراري اللي شويه اطفال هما حتى الدري صغير رضيع ولا داكشي ما غاديش يصلح ليه. هذاك الزعتر بعد ما غربلناه معلقه ديال الزعتر والصفار ديال البيض، حيدنا ليها البيض ديال البيض. غنديرو معلقه ديال زيت العود، معلقه فقط. غنحركوها مزيان. هذه هي اللي كندير لوليداتي فاش كيضربهم البرد، حيت هذيك قوه الدوايات راه شويه قاصحه. هانتوما غندفيوه دابا فوق البوطه واحد شويه وغادي ولكن سمحوا لي واحد النقطه ما شيرتش ليها. حتى يبغي بنادم ينعس في الليل ماشي بالنهار، بالليل حتى يبغي بنادم ينعس ياكلها من بعد ما كلا شرب اين فوا ياكلها يتغطى، ماشي يتغطى كاع، يتغطى عادي وصافي ينعس ما يشربش عليها. صافي غندفيوها فوق البوطه غير واحد شويه، غنشوفوا معايا كيفاش غندفيوها ونرجع معكم. هانتوما غندفيوه غير شويه. كاين اللي كيقدر يشربوا هكا حيت غير الصفر ديال البيض ماشي شي حاجه يعني ما فيش البيض. اللي ما قدرش يدفيه واحد شويه غير غيدفى شويه، حيت غير الصفار ديال البيض اللي يقدر واللي بنادم كبير يقدر يدير جوج صفار ديال البيض اللي يقدر على هذا ماشي مشكل. الصفار ديال البيض راه مزيان للصدر. هانتوما كما كتشوفوا سيداتي حنا سخناه فيناه. من بعد دابا غادي نعطيه الدري ديالي يشربوا اصلا ضربوا البرد. ممكن هذا الشيء دومو يومين 3 ايام 2 مرات 3 المرات، كل ما دومتوه راه مزيان. وشكرا، وكنتمنى منكم ديروا لنا لايك والاشتراك باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. واللي مريض الله يشافيه وشكرا لكم.